حنا مقبولين على كاس العالم وكاس افريقيا، ظهورات كبار عالميا، وانا ما عنديش الماء. هو يشرب الماء في الروبيني وانا كيجيب لي الماء في ال citerne. انا بشر، هذا مسؤول. هاد الدوار عايش في الكذوب من 2008. الا صبنتي المانطره غادي تجلس بلا ما. الله يحضر السلامه، الا شعلت عافية في شي دار ما كاش باش يطفيها بنادم. حنا بحال الليلة ما محسوبينش على الدولة كاع، ما محسوبينش على المغرب. عندنا التراخيص ديالنا، عندنا ما يفيد بجميع الدلائل. خلصوا البروجمه ديالنا بحالنا بحال الناس. واش عطاتني الجامعة الترخيص؟ الوكالة المستقلة وتعطيني الماء ديالي. ما عندناش الماء. هاد الناس تيطالبوا بواحد المادة حيوية هو الماء، ما تنطالبوش بشي حاجة اخرى. هاد الناس ما قلنا لهم عطونا شي حاجة، عطونا الماء ديالنا، مبرونشين الضو، عطيني الماء. البلاصة ملاش داز ال poteau ديال الضو، دوز مع la ligne الماء، صافي لا غير. ما طالبين شي حاجة اخرى. عندنا التراخيص ديالنا، عندنا ما يفيد بجميع الدلائل. اللي بغى، عندنا الترخيص ديال الماء، عندنا الترخيص الضوء، عندنا شهادة اداريه، عندنا الشهادة ديال السلطة بين ساكن هنا قبل 2011، فوق من 10 سنوات. في 2011 عطيها لي السلطة جامع المقاطعة ديالي. وكاينين الناس هنا عندهم 80 سنة و90 سنة وماتوا هنا. ها هو هذا السيد، هاد الدار قديمة هنا، راه تولد هنا. ها السيد راه تولد هنا ومات هنا وما عندوش الماء. حنا بغينا الماء ديالنا، حنا ما تنطالبوا من هاد الناس حتى شي حاجة اخرى. حنا كاينين في الملك ديالنا، titre الملك ما كاين في الملك ديال المخزن، ما كاين في حتى شي حاجه. حنا بغينا الماء ديالنا، والناس كاينين في ال titre ديالهم وما عندهمش الماء ديالهم. راه حشومه. و2024 خلصوا البروجمه ديالنا بحالنا بحال الناس. واش عطاتني الجامعة الترخيص؟ الوكالة المستقلة وتعطيني الماء ديالي. الوكالة المستقلة قالت لك تحرير المسار، تحرير المسار الجمعية تديرو، ما تيديروش المواطن. المواطن لا علاقة ليه بداك الشيء. انا جيب لي فين الماء، الطريق ديالي، شريت على طريق، اعطيني الماء ديالي. عندي الطريق ديال 4 مترو، دوز لي الماء ديال الطريق ديال 4 مترو. عندي الطريق ديال المترو، دوز لي على الطريق ديال المترو. انا ما قلت لك دوز لي الطريق ولا جيب لي مدرسه ولا جيب لي شي حاجه. انا مدرسه بعيدة عليا، السبيطار بعيد عليا، كل شيء بعيد عليا، ولكن تنطالب بالماء. انا بغيت الماء، انا بغيتها ما نشرب. اولوية الماء. واش واحد السيد دري صغير تيقول لك ابابا هذا الماء فيه شي ريحه خايبه، فيه ريحه التراب. ال citerne وال citerne ديال الحديد ممكن نصديها، ممكن سميتو ماشي تا galvanisée، ماشي تا inox، وتجي لك ال citerne تتعمر لك الماء فم الباب، ومرة تجي ومرة ما تجيش، مرة تجي ومرة ما تجيش. وعندك المشكل تتحط البرامل فم الباب، تتحط البرامل فم الباب، تيجي الحشرات تيطيحوا فيهم. واش هاد الدري واش غادي يكون باش ما يمرض؟ وكاينين الناس هنا مرض. والله الا مرض. والله الا كاين الناس هنا مرض، كاين الناس اللي عنده الكلاوي، كاين اللي مريض، تيقول لك انا ما عرفت كاع اش بيا، الله اعلم. والناس عندهم ال sciatique، الناس تيهزوا يطلع الماء للسطح. كاين السيد هنا دابا عنده ال sciatique، دار عليه جوج عمليات، تيهز الماء يطلعوا للدار. واش غادي يدير؟ حط البرامل فم الباب وتتعمر ليه برميل ديال 200 لتر فم الباب. الا عمرتيه برميل ديال 200، واش غيهزو فوق كتفو يطلعوا للدار؟ راه هادشي راه الا جيتي تحكر والله تتحماق بالله. واش حنا مقبولين على كاس العالم وكاس افريقيا، ظهورات كبار عالميا، وانا قاعد بلا ماء. وانا ما عنديش الماء. ماشي منكر هذا. ما عنديش الماء. حشومه كاع. والمشاريع تيدوزوا حداك بزباله ديال الفلوس، بالملايير ديال اكبر تصفية حدا كاين حدايا دايزه كدا 93 مليار ديال الدرهم، وانا في جنبها ما عنديش الماء. وانا ما عنديش الماء، انا حيت انا pauvre، انا دريويش، ما عنديش الماء. الماء مكرفسين فيه، حنا مكرفسين فيه، كيتعطل علينا ال camion وال citerne كتجي جوج مرات في السيمانه. كاين بحال هكا في العيد الكبير ما كيكونش عندنا كاع الماء. كيدوش للدراري، كتدخل الماء من اللي هي من برا البرامل، كتدخلو حتى للطواليت اللي هي فاش غادي دوش للدراري. بغيتي تصبن، كتصبن وكتشوف البرميل باش ما يخصك الماء النهار الاخر. الا صبنتي المانط راه غادي تجلس بلا ما. ما عمرنا صبنا المانط في واحد المره، ديما كتصبن جوج وتجلس ثاني السيمانة اخرى وتصبن جوج. خصو وقت ما جا الكاميو تصبن جوج مانطات. في الصابون الصغير حتى هو ديال الدراري، بغيتي دير الماء في الماكينه، خصك تهز البتيات، جوج بتيات باش تكبهم في الماكينه. وداك الثقل الماء مكرفسين معاه، عندنا تماره مع الماء حنا. وكل شيء قريب لينا، كون غير كاينين في شي بلاصة بعيده، كون غير كاينين في باديه. الناس في باديه وفي الجبال عندهم الماء وحنا حداه. ها حنا هاي نزكان، هاي تملول، كل شيء حدانا، وين الماء محرومين منه. بغينا نكونوا بحال الناس، بغينا حتى حنا يكون عندنا روبيني في الدار، يكون عندنا الروبيني في الطواليت باش غادي تدوش للدراري حتى انت بحالك بحال الناس، ما تمرمدش، ما تكرفسش. دروك بغيتي تدوش للدراري خصك تدخل الماء من برا، الا بغيتي تخرج ثاني الماء خصك تخرجوا لبرا، لا les égouts باش غادي يدوز الماء. لا الماء حنا بحال الليلة ما محسوبينش على. على الدولة كاع، ما محسوبينش على المغرب. كيمشيو الرجالة وكيرجعوا، شحال هادي هما كيمشيو ويرجعوا، ما كاينش اللي دار معاهم شي حل. يمشيو ويرجعوا قانتين، يقول هاد لا هاد الشهر لا راه بيخرج plan، لا راه بتخرج هادي، ما كاين والو. الماء ال branchement، العلاقة عندي انا بالجماعه، انا المجالس المنتخبه، تدبير الشان المحلي ديال المنطقه، هي الناس ديال الجماعة المنتخبون. هما اللي يمكن. هما اللي تيجيو عندي. التبريرات ديالهم الكذوب، بالعربية تيكذبوا عليك. الكذوب ماشي ديال ابريل، ديال فايت ابريل ليه. الكذوب تيجي تيقول لك غادي ندير لك وغادي ندير لك في الانتخابات. كيقول لك. تيفوتوا الانتخابات، والله لا شتي. كاين شي ناس تيقول لك اودي حتى يجي الانتخابات، تيقول لك حشومه على هذا المجلس اللي ما دار لكم. ما عطاك. ما عطاكم، وتيجي هو وتيدير كثار ما دار المجلس الاخر. الا كان المجلس الاخر تيعطيك واحد شوية د الوقت، هذاك ما تعطيك حتى ديك الوقت. الا كنت المجلس السابق تتشوفو، هذا ما تتشوفوش. الانسان اللي عنده عرس يتكرفص، عنده مناسبة يتكرفص من الماء. هنا الماء ما كاينش، الله يحضر السلامه. الا شعلت عافية في شي دار ما كاينش باش يطفيها بنادم. عندك 10 البتيات خاوي فيهم الماء، الا اما هو تشربهم ولا تخويهم على العافيه. هنا الله يحضر السلامة مهدد. الا ركبت العافية هنا ما كاينش باش نطفوها. اي دار هنا مهدده، الله يحضر السلامه. هادشي ما بغيناش يوقع، الله يحضر السلامه. الا وقعت في الدار شي بوطه ولا شي حاجة ولا شي عافية شعلت، ما نلقاوش باش نطفوها. الماء ما عندناش، وهذا الشيء حنا اللي كنطالبوا. حنا كما نطالبوا شي حاجة للمسؤولين، ها كل شيء ما كنطالبوا الا الماء. الماء صالح للشرب، اعطيني الماء ديالي الله يجازيكم بخير. وراه الحمد لله حنا راه هادشي اللي كيطلبوه هاد السكان، والله ينصر سيدنا وبين السيد العامل الله يجازيه بخير. الا كيشوفنا بيناه يوقف على هاد الكلام هذا ويجيب لنا الماء ديالنا، الله يجازيه بخير. ساكن فكيه عبو bloc 8. حنا المشكل عندنا هو الماء، ما كنطلبوا شي حاجة اخرى، هو الماء صالح للشرب. هاد الناس الله يهديهم يجيبوا الماء ديال هاد الساكنه، يعطوه الماء ديالهم بحالهم بحال الناس. هو يشرب الماء في الروبيني وانا كيجيب لي الماء في ال citerne. انا بشر، هذا مسؤول. واش انا بنادم؟ واش انا محسوب حشرات او لا بشر؟ هاد السيد يجيب لي الماء ديالي بحالو بحال هاد الوليدات، بحالو بحال ولادو، يدير هاد الوليدات ولادو. هو كيشرب باهيه وحنا كيعطينا. يا سيدي انا يدير هاد الوليدات ولادو، هو يخليني انا في اتساع. يدير هو هاد الدراري، الا كانت فيه الرحمة يشوف هاد الدراري الصغار يقول اودي نعطي لهاد الدراري الصغار مساكن الماء، ما نحرمهمش منه. علاش يحرمهم؟ علاش؟ ودراري صغار، دراري باقيين كيقراو وباقي المستقبل قدامهم. وهاد الناس كيحطموهم. هاد الناس راه كيحطموا المجتمع. علاش كتبغي حقك وما كاينش اللي يعطيه لك؟ عندك القانون ديالك، عندك الرخصة ديالك، عندك المسائل ديالك. كيتبعوك، كيقول لك سير دير الرخصة ديالك، كتمشي دير الرخصة ديالك، ها هي الرخصة ديالك. واني باش تمشي المفعول، تمشي تبغي تقضي الغرض ما تلقاش. مشيتي لاي مجلس مشيتي ليه كيقول لك عندك الوثائق، كتحطهم ليه قدامه، كيقول لك علاش ما عطاوكم هاد الناس الماء ديالكم؟ حشومه هاد الناس، علاش ما عطاوك؟ هذا في المجلس. وعلاش هاد الناس ما عطوكش الماء ديالكم؟ علاش؟ وكل شيء هذا القانون عندكم. كيقول لك الله غير غادي نديروا اجتماع، راه ان شاء الله هذه السيمانة والسيمانه الاخرى غنديروا واحد الاجتماع، غنعيطوا الرمصه، غنعيطوا على كذا كذا. السلام عليكم، شي حاجة ما كاينه. الشيء على الكذوب علاش مبنية على هاد الدوار؟ بعد هاد الدوار بالذات، هاد الدوار عايش في الكذوب من 2008، من 2008 وحنا هنا الكذوب. اي مسؤول مشيتي عنده كيعطيك واحد التمرير ويضحك معاك ويقول لك اي وعلاش، وعندك القانون ديالك، عندك القانون ديالك، ان شاء الله غادي يكون خير. ما عمر داكشي شفناه. ال citerne اللي كتجي كتخوي داك الماء في البيدوات، كنتعذبوا معاهم. انا كنمشي للخدمة مع الصباح، كنفوتوا الطوار من الباب كيعمروهم، كنزيد في حالاتي. خصني تنجي في العشية كيكونوا الدراري يقراو، خصني تنجي في العشية ندخلهم، كنلقاهم طايبين بالصهد فم الباب، طايبين سخان، الماء سخون، وتدخلوا للدار وما تشربوا حتى النهار الاخر يبرد. علاش؟ علاش؟ علاش ما يعطيني حقي انا؟ علاش؟ اشنو درت ليه انا باش ما يعطينيش الماء ديالي؟ اشنو درت ليه؟ المدينة راه جوج خطوات للمدينه، جوج خطوات هاي زكان، هاي زكان، بيننا معاه هنا فين 2 كيلومترين زكان، هاي تملول، كل شيء الحمد لله قريب. واني هاد الناس حارمينك بديك النقطة ديال الماء. اعطيني الماء ديالي الله يجازيهم بخير ايها الناس. الناس ساكنة بغات الماء ديالها، ها هما الناس كلشي مساكنهم فينا. كاين اللي مريض مسكين، كاين اللي ما قدش يوقف، علاش؟ وكاين اللي بيمشي للخدمة وتسنى ال citerne تجي، كاين اللي مرته مريضه ما قداش تدخل البيدوات من برا، كيفوتها في الدار طايحة ويخرج هو يمشي للخدمه، كيبقاو البيدوات تما، يلقاو الباب مسدود، راه ما كاين اللي يحل، شكون يحل لهم يسقوا؟ خرجتي كاع من الباب ولا شي حاجه. حشومه حشومه حشومه. حنا كنطالبوا المسؤولين، الا هما كيشوفونا الله يجازيهم بخير، يا كبير يا صغير، كاع اللي في شي منصب يخدم بالمعقول ويعطي للمواطن حقه.